السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد العروض اللي كاينه في مرجان بالنسبة للبرقوق وبالنسبة للزبيب، وكذلك بالنسبة لمجموعة ديال العروض الاخرى والتخفيضات اللي كاينين. هنايا كاين واحد المسالة لانهم دايرين 5 دراهم 6 دراهم بالنسبة للبرقوق، كيف كتشوفوا 6 دراهم داير، ما موضحينش للناس اشنا هي هاد 6 دراهم. الناس كتعبر وكتخلي، الناس كتعبر، كاين اللي ما عارفاش كتعبر 1 كيلو 2 كيلو كتبان لها 5 دراهم الزبيب وكتبان لها 6 دراهم بالبرقوق. الناس كيحسب لهم بلي راه كاين تخفيضات، مع انها غير فقط un piège، فقط un piège هذاك، بمعنى انهم دايرين 5 دراهم كبيرة بالنسبة للزبيب وما موضحينش انهم دايرين 5 دراهم في شحال. ما دايرينش لا كيلو لا حتى شي حاجة، دايرين 100 غرام كاينه لتحت، يعني جوج معالق ديال الزبيب فقط اللي دايرة 5 دراهم، جوج معالق يعني 100 غرام فيها جوج معالق ديال الزبيب. ما دايرينش الثمن الحقيقي ديال الزبيب، الثمن الحقيقي ديال الزبيب هو 60 درهم عندهم ما كاتبيناش. شوفوا هاد البواطه هادي دايرين 100 درهم للزبيب الغليظ، الزبيب الكحل الغليظ دايرين ليه 100 درهم للكيلو. وهنايا المشماش 250 درهم، 5000 ريال للكيلو ديال المشماش. كتشوفوا دابا هنا 100 غرام 40 درهم، يعني اثمنه طالعه وما ما كيذكروش داكشي بالتوضيح للناس مساكن. شوفوا ها نتوما 248.90 للكيلو ديال المشماش، اثمنه طالعه. وهنايا كيف كتشوفوا هاد البواطه هادي ديال البرقوق فيها كيف كتشوفوا 69 يعني 70 درهم ديال البرقوق عندهم. هاد الشويه هذا دايرين ليه 60 درهم قل 2 دراهم، يعني 7 68 درهم، يعني اثمنه طالعه. كيف كتشوفوا هنا البرقوق دايرين ليه 6 درهم فاصلة 90، 6 درهم فاصلة 90، يعني شوية ديال البرقوق، حفينة تاع البرقوق، حفينة ديال البرقوق. ما موضحينش، ما دايرينش الكيلو، ما موضحينش داكشي باش تجي الناس كتعبر. كاين الناس اللي كتعبر، شوفوا شحال ديال الساشيات معبورين ومحطوطين، كتشوفوا كتعبر. الناس ملي كتكتشف انه ملي كتمشي تسول في الميزان، وغالبا انا كنصحهم كنقول لهم راه ماشي الكيلو، راه ماشي الكيلو. غالب اغلب الناس مشاو مساكن غالطين، كيسحب لهم الكيلو. كاين اللي كتدي 5 كيلو ديال الزبيب، 6 كيلو ديال الزبيب، كيسحب لها واش 5 دراهم، حتى كنقول لها لا راه غير 100 غرام، راه مكتوبة لتحت غير 100 غرام فقط، اللي 100 غرام يعني جوج معلقات صغار ديال الزبيب. الناس مصدومة صراحة بالاثمنه. هانتوما كتشوفوا، هانتوما حفينة ديال الزبيب 15 درهم، شي حاجة قليله ب 15 درهم. انا كنوضح لكم كاينه اللي عبرات وكتعاود تخوي. هاد الساشيات اللي كتشوفوا قدامكم كانوا عابرين الناس وخواوهم. فالله يجازيكم بخير، قراو مزيان l'article وسولوا عاد يمكن لكم تعبروا باش ما توحلوش في ال guichet. هنايا غنشارك معكم هاد القطبان هادو كيف كتشوفوا معاهم هاد ال couteau، دايرين 25 درهم. هنايا كذلك هادو دايرين 19 درهم، 20 درهم ب6، والاخرين ب12. هادو حتى هما يا داير 6 ديال القطبان دايرين، هادو غلاض كيف كتشوفوا، هادو دايرين 40 درهم. هادو حتى هما نفسهم كذلك، هادو دايرين 40 درهم. هادو غلاض، هادو ديال الشواء دايرين 55 درهم، تيدار فيهم يعني الكميات الكبيرة ديال اللحم. هادو كلهم دايرين 55 درهم. هاد الشويه ديال الحوت ديال الحوته كيف كتشوفوا حتى هي دايرة 50 درهم. كذلك كاينه هاد الشوايه هادي رقيقه بزاف بلا ما ننصحكم بها، هادي كتصدي، خفيفة وكتصدي، و la marque ديالها كاع ما معروفة، يعني ماشي لاماكوم وماشي شي ماركة معروفة، دايرة 30 درهم. هادي اللي كنت شاركت معكم اخر مرة ديال توب هوم، هادي دايرة كانت 50 درهم ونقصوا منها، ولات دابا ب 30 درهم، ومحيدين فيها دوك les cercles. هادي ما فيهاش هادوك les cercles ديال الكفتة وديال الحرشه. هادي دايرة 30 درهم، نفس الماركة توب هوم. ها هي اللي كنت شاركت معكم اخر مرة تقيقلو فيها هاد 4 ديال les cercles، هادي باقا ب 60 درهم، نفس الماركة. هادي 30 درهم حيت ما فيهاش هادوك les cercles، وهادي فيها هادوك les cercles ب 60 درهم. هادي صراحة زوينة تقيقله، ورداو منهم الناس، يعني ما بقاوش في stock، باقا غير شي حاجة قليله. l'inox ديالها صافي، وكذلك تقيقله، وهادوك les cercles يعني تستعملوهم عده استعمالات في الحلوى وكذلك في الكفتة وكذلك في اي حاجة، في هذا في البطبوط ميني بطبوط، وكذا وفي العمارة ديال البسطيلات، كذلك تستعملوه في العمارة تاع البسطيله. هذا الموس هذا كيف كتشوفوا القبطه ديال العود كيف كتشوفوا لاماكوم، هذا لاماكوم 40 درهم. لاماكوم راه حاجة مزيانه ما كتصديش وحاجه. هذا 65 درهم كبيبر الحجم الكبير. هذا كذلك هذا ديال السليخ لاماكم 30 درهم. هذا حتى هو هذا ماشي لاماكم ولكن الماركة ديالو باينة مزيانه. هذا 40 درهم. هذا حتى هو 29 درهم او 30 درهم، حتى هو داير 30 درهم. هذا حتى هويا، هذا كتشوفوا الحجم الكبير، شوفوا الحجم ديالو، هذاك 30 درهم وهذا 40 درهم، بيناتهم 10 دراهم. وهذا ال professionnel داير 90 درهم، هذا حاجة زوينة يعني حاجة professionnel داير 90 درهم. كتشوفوه في المطاعم الكبرى بحال هذا الشكل هذا. هذا لاماكوم. وهادو كذلك دايرين 35، كلهم دايرين 35. هادو اللي محطوطين في التحت هما كبيبرين ودايرين ليهم 35. الموس اللي مزيان هو اللي ما كيعواجش، يعني تيكون قاصح وواقف. هاد المجموعة ديال المصار دايرين 7 دراهم، 4 ب4 بيهم دايرين ليهم 7 ديال الدراهم. كذلك هادو حتى هما 7 ديال الدراهم. الا وصلتوا لهنايا ما تنساونيش من ال like ديالكم ومن الاشتراك ديالكم، جزاكم الله خيرا. نكمل معكم. كاين هذا الماك هذا ب4 د الكيسان، هذا ماشي زاج، هذا ميلامين ماشي زاج، بلاستيك ديالو قاصح، فيه 4 ديال الكؤوس، كاين في الابيض وكاين في هذا اللون، هذا اللون الذهبي هذا. والغلاقه ديالو فيها داك كتسد بالاحكام كيف كتشوفوا، فيها الاشكال كثيرة. وكاينين هاد les bonbonnières هادو فيهم اشكال كثيرة، دايرين 25 درهم، في كاين الابيض وكاين الذهبي وكاين كذلك الاسود. هاد les bonbonnières فيها جوج الاشكال، كاين اللي ب 30 درهم وكاين اللي ب 25 درهم. بالنسبة هذه 25 درهم. الفرق اللي كاين بيناتهم هو ان هذا سميتو البلاستيك ديالها رقيق بزاف، شفاف، يعني خفيفة ورقيق، دايرة 25 درهم وكبيره، الحجم ديالها كبير، ولكن هذا داك البلاستيك ديالها رقيق بزاف وشفاف، وفيها الوان، فيها الاسود وفيها كذلك الابيض وكذلك الاصفر. وكاينه هذه اللي ب 30 درهم، هذا داير البلاستيك ديالها بحال الزاج تماما، ما تقدريش تقاريهم، وكذلك ثقيقله والغلقه ديالها من العود. هذا هو الفرق اللي كاين بين هذيك ديال 25 درهم وهذه ديال 30 درهم، وهذه صغيرة شوية في الحجم ديالها، بينما الاخرى كبيرة. كاينه هاد القصريه هذه ب 50 درهم، كبيرة بزاف كيف كتشوفوا، قصريه كبيرة ومخدومه مزيان. كاينه هذه 55، هذه كبر منها بزاف. وكاينه اللي مزلجه حتى هي ب 50 درهم. كاينه هاد الكوكوط هذه ديال الطين دايرة 55 درهم. كاينين هاد الزليفات هادو فيهم الوان اشكال كثيرة على شكل ورقة، دايرة 22 درهم، فيهم اشكال كثيرة. كاينه هاد الطبيصلات الصغار، هاد les sous-tasses دايرين 5 دراهم، هادو دايرين 5 دراهم. كاينين هادو اللي مستطيلين فيهم شكيلات كتار، فيهم اشكال كثيرة، دايرين 11 درهم البياسه، يعني كل بياسه دايرين لها 11 درهم بعد ما كانوا ب 22 درهم. وكاين هاد القريعات هادو ديال الزاج، الشكل ديالهم زوين، دايرين 20 درهم للقرعه. وكاينه هذه اللي فيها الالوان دايرة 9 دراهم، يعني 10 دراهم. ها هي هذه فيها هذه 20 درهم. كاينه الكبيرة ديالها دايرة 22 درهم بعد ما كانت ب 35 درهم. كاين هذا ديال القهوة، هاد العصاره القطاره، هاد العصاره ديال القهوة دايرة 150 درهم بعد ما كانت ب 175 درهم. ودابا نشوفوا الطنجرات هنايا. هاد الطنجره هادي اللي القطر ديالها 28 سنتيمتر، حتى هي من شركة توب هوم، هي ثقيلة وزوينه، والثمن ديالها 189 درهم، يعني 3800 ريال. كلهم 28 سنتيمتر. كاينه هذه حتى هي توب هوم، نفس الشركة، نفس الحجم، حتى هي 28، غير اللون اللي مبدل، حتى هي ناقصه في الثمن. هذه دايرة 170 درهم. يعني 3400. وكاينه هذه الصغيرة القطر ديالها 24 سنتيمتر، هذه كنت خديت بحالها تماما، كنت خديتها 120 درهم، لكن تقشرات ليا من الداخل ديالها، كتقشر صراحة ما صدقاتش ليا. كاينه هاد mini hachoir، هاد mini hachoir هذا ديال الربيع، ديال الثومه، البصله، شي حاجة اللي بسيطة وكديريها دغيا، دايرة 50 درهم. هذا كيتستعمل غير الحاجة اللي كتكون قليله بحال الربيع، بحال بصله تشلضي بصله، بحال يعني شي حاجة اللي كتكون صغيرة. الطريقة ديالو كنجروا هاد الخضرة هادي وكيكون واحد الخيط الاستيك، قد ما كتجري داك الخيط قد ما كيدور داك الموس. انا نوريكم كيفاش كتجروا الخيط وهذاك الموس كيبقى يدور. انا حيت انا كنصور بيد وحده وشاده بيد وحده ما نقدرش نوريكم، ولكن راه باينة الطريقة كيفاش. صافي انا غادي كتسدوها ملي كتساليو كتقفلوا هذيك القفاله وكترجعوه، يعني هي الطريقة ديالو، كتجروا غير داك الخيط كيبقى يدور داك الموس. الثمن ديالو قلنا داير 49.90، يعني 50 درهم. كاينه هاد المضايه دايرة 20 درهم ديال السكاكين. كاينه هاد ثلاثة ديال السكاكين كيف كتشوفوا، ثلاثة ديال المواس حجم كبير ومتوسط وصغير، داير 70 درهم، باينة ماركة مزيانه. كاينه هذه دايرة 70 درهم، 4 بالمنشار دايرة 70 درهم. كاينه هاد المضايه دايرة 30 درهم، مضايه تاع المواس. كاين ثاني هاد الشكل هذا ديال المضايه نفسو نيت حتى هو داير 30 درهم. انا المضايات انا كنشوفهم دايرين قل من هاد الثمن صراحة، زايد الثمن هنايا. كاين هاد المجموعة ديال السكاكين بالعلاقة ديالو، مجموع يعني 5 ديال les pièces، la Macom دايرة 130 درهم بالعلاقة ديال الحولي. كاين هاد جوج سكاكين عفوا دايرين بجوجهم، كاين الصغير وكاين هاد الكبير هذا دايرة 60 درهم، هذا 35 درهم بجوج، جوج سكاكين ب35 درهم يعني 700 ريال بجوج. كاينه هاد القراده هادي كيف كتشوفوا، قراده دايرين ليها كاين جوج ماركات. كاينه هادي اللي عندها العلاقة ديالها ديال البلاستيك دايرة 60 درهم، قراده كبيرة هادي دايرة 60 درهم. وكاينه وحده اخرى بحالها حداها نيت، ها هي عندها هاد الكروشي هذا فاش كتعلق، ما عندهاش هي القبضة ديال البلاستيك. هادي دايرة 60 درهم اللي عندها القبضة ديال البلاستيك، وهادي اللي عندها هاد اللعيبة هادي دايرة كيف كتشوفوا هنا دايرة 40 درهم، 39 درهم، يعني دايرة 40 درهم. فرق بيناتهم 21 درهم على حسب الشكل. كاينه كذلك كيف كتشوفوا كاين هنايا واحد المجموعة، واحد البلاطو، هانتوما غنوريكم. كاين هنا واحد البلاطو هنا غنحلو لكم، شوفوا فيه 3 ديال les spatules، وكاين واحد البلاطو ديال العود هذا البامبو، هذا 3 ديال les spatules، وهذا سميتها، وهذا البلاطو هذا، هادو دايرين 120 درهم ديال البامبو. هادوك القرادات اللي وريتكم قبيلة راه ماشي البامبو، العود عادي بحال هادي راه ماشي البامبو. فرق بين البامبو والعود، العود كيشرب الماء والبامبو ما كيشربش الماء، نقدروا نغسلوا البامبو لكن العود لا. هادي هاد المقده هادي دايرة 120 درهم، عندها القبطه ديال العود صراحة دقيقله. كاينه هادي 75 درهم، كاينه 65 درهم، وكاينه 75 درهم. بالنسبة ل 75 درهم هي هادي اللي غنوريكم دابا اللي فيها الالوان، هاد الكريه هادي هي اللي دايرة 75 درهم، ماشي la Macom. La Macom شوية طالعه في الثمن، la Macom دايرة 120 درهم. كاينه هاد المقله هادي بابيه صراحة دايرين ليها 1200 ريال، ولكن كي الريشة ما تصلح طيبي فيها حتى شي حاجة، دغيا غادي تحرق لكم، خفيفة كي الريشة، كتبين تركيا واخا دايرين ليها 60 درهم ولكن ما تصلحش حتى شي حاجة، مقلة خفيفة بحال الريشة. هادي مزيانه، هادي دايرة 85 درهم ولكن ثقيلة بزاف هاد الماركة هادي. وهادي طمطم، هادي ديال تيتانيك زوينة، راه مكتوبة اللور، كاينه طمطم وتيتانيك، هادي la marque زوينة وثقيله وما تحرق ما حتى شي حاجة، بينما الاخرى راه باينة غير من العنوان ديالها، ما ننصحكمش بالاخرى، لكن هادي زوينة. كاين مجموعة ديال المقالي والاثمنه مختلفة، كاين اي شكل بغيتو ب les spatules وبالكاسرونات وباي حاجة بغيتوها. كاين هاد المجموعة ديال الكاسرونات 150 درهم فيها تخفيضات، حتى هما يا خفاف كي الريشة، ما كنصحش بهم نهائيا. انا غنقول لكم اخوتي داكشي اللي كاين، ما غاديش نبقى نزوق عليكم نقول لكم لا هذه زوينة خذوها خذوها. هادو ما يصلحوا حتى شي حاجة، خفاف بزاف ودايرين لهم 150 درهم، دايرين لهم granite. granite اش من granite؟ داكشي كيتقشر، ماشي شي حاجة مزيانه. هادو لا انصح بهم صراحة. زيد شوية وخذ حاجة نقية، هادو اللي كنعرف انا. زيد واحد 100 درهم وخذهم 250، شي حاجة مزيانه. كاين هاد المجموعة هادي، هاد الكاسرونه وهاد المقيله دايرين ليهم واحد الثمن، ولكن دايرين ليهم 55 درهم، ولكن صراحة خفاف بجوج، ما يستحقوا حتى 20 درهم. كاسرونه خفيفة وكتقشر، وهذيك التحتانيه حتى هي ما تصلح لا للبغرير لا حتى شي حاجة، ما ننصحش بهم. كاين هذا ديال الفران، هذا حتى هويا هاد ال moule هذا دايرين ليه 50 درهم. وإلا وصلتوا لهنايا فضلا وليس امرا، عملوا لي اشتراك وتابوناو عندي في القناة باش توصلوا بالباقي الفيديوهات. والى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.